انه حبيبك قوي يا ابو عنق طويل. احب حضرتك، احب حضرتك يا كبير. كلب وشر، كلب انضف منك كتير. ما بيقعدش ايدي في بدلته في الخير ابدا. تتعبان مالكش عيش جوه ايه ازاي؟ كيف تعرف انت يا شفيق؟ انا مش فاهم حاجه يا ابويا. كان بيتحدث في التليفون ده شوقي زهران، اظن انت وعقيله زين. ها صاحبك وحبيبك وكاتم اسرارك بيشتغل لحسابه وبينقل له كل اسراره.